وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا بكم في قناتكم قناة بستان الشفاء. نكمل عن الكالون القسم الثاني، لأن الكالون وصفاته كثيرة وأعراضه كثيرة ويحتاج إلى أكثر من حلقة لكي يكتمل إن شاء الله معنا دورة العلاج وتشكيلة العلاج. عندنا وصفة جديدة لألم الكالون، وهي بذور الكتان والعسل مع خل التفاح الطبيعي. خل التفاح الطبيعي الذي يعمل في المنزل. وأيضا عندنا الحلبة على العسل ومغلي بذور الكراوية. الموز نافع وجيد لمشاكل الكالون، وعصير الجزر مفيد للحرقة والغازات. أيضا عندنا استخدام الفراولة والتوت أو التوت الأسود أو الأزرق مع إضافة أفوكادو والليمون والماء، نضعهن في الخلاط ونشربه. مقوي للجسم وطارد للسموم، وهو جيد لتنظيف الكالون. أيضا من الوصفات المفيدة والمجربة البقدونس والليمون والفلفل الأبيض، هذه المرة فلفل أبيض وليس أسود. هذه لمن يعاني من البحص، إذا كان لديه بحص في الكلى أو في المرارة، أو بعض التقلصات بين الحين والآخر، أو اضطرابات البطن، لما يشعر بالعسر بعد الأكل. أحيانا الإنسان بعد ما يأكل يشعر بعسر هضم أو بألم شديد في البطن بعد الأكل. ماذا نفعل؟ نأتي من ليمونتين إلى 3 ليمونات، هذه المقادير. ونقبض قبضة باليد من البقدونس، قبضتان من البقدونس، وربع ملعقة من الفلفل الأبيض، وكوب ونصف من الماء. هذه الوصفة. وهذه الوصفة سريعة المفعول وتأثيرها فوري مباشر. عندما تشعر بألم بعد الأكل، بعسر، بتقلصات، تأخذ هذه الوصفة، فهذه إن شاء الله تأثيرها فوري وجيدة جدا إن شاء الله ونافعة. إذن يجب علينا التخلص من الزيوت المهدرجة والسكر الأبيض والدقيق الأبيض، والابتعاد عن تناول الفاكهة بعد الأكل. الفاكهة فاكهة متى يجب أن تتناول الفاكهة أصلا؟ قبل الأكل وليس بعد الأكل. إذن نتجنب الزيوت المهدرجة والسكر الأبيض والدقيق الأبيض، ونبتعد عن تناول الفاكهة بعد الأكل. وهذه هي الأسباب التي تؤدي إلى التخمرات وسمية الكالون وتراكم الأوساخ في الكالون. قلنا أيضا اللبن بشكل عام مفيد، ولبن الزبادي الأكتيفيا أيضا مهم جدا. بالنسبة لمن يعاني من الكالون، بالنسبة للنساء التي تعاني من الكالون وتكون في حالة حمل، في حالة الحمل لا تعطى كل الوصفات، هنالك وصفات خاصة في الحمل. قد تستمر أيضا الكالون، قد يستمر للحامل حتى إلى مرحلة الإرضاع وبعد الولادة. والإرضاع يعني ممكن يستمر 3 أشهر أو أكثر، حسب الكالون، حسب يعني ألم الكالون أو حسب وجوده. ماذا عليها أن تفعل؟ تهتم بتناول الفاكهة والخضروات والماء، وتخفف من ماذا؟ تخفف من النشويات والخبز حصرا، الخبز الأبيض. وتتناول الألياف من خارج النشويات. ما هي الألياف من خارج النشويات؟ مثل الأوراق الخضراء، الخس، الجرجير، إلى ما هنالك. هذه فيها ألياف جيدة ونافعة غير النشويات. والبنجر أي الشوندر الأحمر الذي يسمونه الشوندر الأحمر رائع جدا، ومن الملينات الآمنة. نقول الآمنة، نعم، هي من الملينات الآمنة. ونتجنب
المرأة الحامل تتجنب الملينات مثل السنمكي وحب الملوك والتحاميل والشربات، هذه كلها ممنوعة بفترة الحمل، لأنه قد يؤدي إلى الإجهاض أو الإمساك الشديد الذي قد يؤدي إلى الباسور أيضا، ونحن بغنى عن هذه الأمراض. بالنسبة إلى الألياف والعصائر الموسمية، وعصير الليمون جيد للحامل. قلنا الألياف تأخذ من النباتات الخضراء. أيضا تتجنب الحامل حالات الإمساك، لأنه يعرض لآلام شديدة في البطن وللبواسير وأمراض أخرى. وتتجنب قلة الحركة، يعني المرأة الحامل لا تبقى مستلقية على السرير أو تبقى في حالة نوم أو كذا، يجب عليها أن تتحرك ولو بشكل بسيط، ولو في المنزل يعني. وشرب الماء أيضا مفيد جدا. قلنا تتجنب الملينات مثل السنمكي والتين المجفف وحتى زيت الزيتون. ماذا تأخذ من الملينات؟ القراصية. هذه القراصية عشبة جيدة وهي آمنة ومن الملينات الطبيعية الجيدة. وإذا لم توجد هذه العشبة فنعمل مغطس من ماء دافئ وتدلك منطقة البطن. أيضا معلومة مهمة جدا، هي المعلومة أسباب زيادة ما هو القولون يعني بشكل عام، يعني هو أسباب زيادة نشاط البكتيريا الضارة في الأمعاء. أسباب زيادة نشاط البكتيريا الضارة في الأمعاء تكون علاجه هذا الازدياد ملعقة خميرة في ماء كل يوم لما تتخمر نضع ملعقة خميرة في ماء فاتر، ندعها حتى تتخمر يعني بحوالي 10 دقائق أو أكثر، نشرب منها مرتان يوميا. هذه تجعل البكتيريا النافعة، هذه الخميرة تجعل البكتيريا النافعة تزداد وتختفي البكتيريا الضارة. أيضا عندنا 7 تمرات كما أخبر النبي صلى الله عليه وسلم، من تصبح ب7 تمرات لا يصيبه سم أو سحر، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. فالقولون أسبابه سموم الأغذية تتخزن في القولون، وبالتالي تجعل القولون عصبي. وما نضع فيه نأتي بكوب من الماء ثم نضع فيه ملعقة صغيرة من ماء الأكسجين. وبعدها نحركها ونخلطها بشكل جيد، تزيد قدرة الجسم على الامتصاص وتزيد المناعة أيضا. وأيضا مشروب الشمر يعطي نتائج فورية ومفيدة. أيضا هذه جميعها من نصائح لمرض القولون. تناول الفاكهة والخضار، هذه جيدة جدا. تناول الفاكهة والخضار أكدنا عليها في أكثر من مرة. وشرب الماء والابتعاد عن الأطعمة مثل الفول والعدس والحمص، هذه كلها، والزيوت المهدرجة، هذه كلها قد تؤدي إلى ضرر في القولون وتؤدي إلى أسباب نحن بغنى عنها. نخفف أيضا من القهوة ونبتعد عن الغضب والانزعاج. وأيضا الدسم والمقالي نبتعد عنه. كل شيء يقلى في الزيت نحاول قدر المستطاع أن نبتعد عنه أو نستغني عنه. والأكل ببطء جيد جدا، وعدم الإسراع في الأكل لكي يسهل على المعدة تلقي الطعام ومضغه جيدا في الفم، ثم يرجع إلى الأمعاء وإلى القولون، يكون الأكل جاهزا للامتصاص بشكل جيد. ونسأل الله إن شاء الله السلامة لنا ولكم وللجميع إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.